لبنا ترى صف يا دهرنا وبيك لبنا لبنا والله لبنا ورمانك شور لا كان كلا لبنا الأبو دوم يريد الخير الأبو دوم يريد الخير لبنا وانا خير القبر باقى من دي. نقل لي من أحد أبناء المرحوم أبو علي بأنه كان ليس يعاني من أي مرض، فكتبت هذه القصيدة على عجال الناس تضم حزنها وتخفي الأسرار، وانا ابوي المرض ضما علينا يا. الناس تضم حزنها وتخفي الأسرار، وانا ابوي المرض ضمايا ضما علينا يا. موجوع وقضى كل عمره آهات، ونسأل على صحته يقول زين. والله يستاهل خادم الحسين الدمعة، خادم الإمامين يستاهل هاي الدمعة. الناس الضم حزنها وتخفي الأسرار ما يار، وانا ابوي المرض ضماه ضماه يا علينا يا. موجوع وقضى قضى نص عمره آهات، ونسأل على صحته يقول شي يقول؟ والله يقول زينة. ليش يقول زينة؟ حنين وما يريد قلوبنا تلويب، حنين وما يريد قلوبنا احنا ولدت لوبي والنبسكته ما نسمع ونينا يا ابوي. حنين وما يريد قلوبنا تلوب، والله يا بسكته ما نسمع ونينا يا. بقى يوم على يوم العافية تروح، بقى يوم على يوم العافية تروح، ويضم روحه على خطار اللي جينا يا. يضم روحه على خطار اللي جينا يا. بويا الوجع بيك ويشوي وتستحي تقول ابي رويحتك كلش ثمينه. الوجع بيك ويتشوي ويستحي تقول، تستحي تقول ابي رويحتك كلش ثمينة. من شفت المرض ياكل بالعظام، من شفت المرض ياكل بالضلوع، آخ لك ناشدت كم دولة ومدينة برين الذمة لو قصرنا وياك. آخ يا أبوي، برين الذمة لو قصرنا وياك، نشري لك عمر ما صح بدينا، والله نشري لك عمر ما صح بدينا، يا لو باقي نفس وتنوب بالداير، ردتك بس نفس موجود بالدار، ظل اللي يجي ويلوم بينا يا بينا يا آخ. يقول ابني، يقول شال شلنا السامر، لكن يقول انا روحي بالرفاعي، يقول ربعي وناسي واهلي واصدقائي، فما اقدر، ما يقدر يفارق هاي المدينه. القبر خراب كشختك والونيس راح، بويا القبر خراب كشختك والضحك راح، وحش المقبرة وما بيها مصحوب، بعد يمن السير يا ابويا القبور خراب كشختك والونيس رايح، وحش المقبرة وما فيها مصحوب. اسمع بالله ضيج الحفرة ربعك ما يسيرون، ضيج الحفرة ربعك ما يسيرون، وين تأمنه من يلفيك مطلوب. آخ بويا معلم كل عصر توقف على الباب، راحت كشختك من وقفة البوب يا ابويا. معلم كل عصر توقف على الباب، راحت كشختك من وقفة البوب، خلفت الزلم سويت الزلم ومعلم اجيال، الف وصفه صبح على الموت محسوب. يا المعلمي المربي المربي زليم، يا مسوي الاجيال، عندك احفاد يا ابويا، الف وصفه صبح اصبحت عن موته محسوب. يا المعزب كنت للرايح وجاي، بعد شاوين توقف وقت الغروب. يا المعزب كنت للرايح وجاي بعد شاوي توقف، وقت الغروب هدوم معلقة ولباس رايح، يا ابو مضيف الليل يا حي ودوم مجهوب. يقول كان يوصينا بالستر وباصلاح ذات البين، يا شراي الستر لو بيش ما كان، يا شراي الستر لو بيش ما كان، يا المطلع حقوق الزلمه مذبوب، بويا خليتنا بخير مخلي الخير كله وشايل بليل. آخ مخلي الخير كله وشايل بليل، على خدمة حسين بكل سنة لويوب، على خدمة حسين بكل سنة تلوم. تنصب بسا مرة انصبيت موكب الامامين، ويا قاطع للحسين دروب ودروب. آخ يا كشخة اخوانك خادم حسين، وبيام الحسين تصير صابوب، صابوب. ما هي إلا رسالة من الأموات إلى الأحياء. لسان حال العم أبو علي يقول سلاما يا أهلي شخباركم زينة، سلاما يا أهلي شخباركم زينة، بس السلام منين؟ من الدافنين وراحت سنينه. من الذي مربيكم وانت صغار، من الذي مربيكم وانت صغار، السب لحد بالمقبرة مخلينا. يقول بويا انا مشتاق بس القبر ما في باب، ولا واحد نسمعه من يحاجينا. انا مشتاق بس القبر ما في باب، ما في باب، ولا واحد نسمعه من يحاكينا. يقول احسبكم تجون للقبر مرات، وبكيكم والعتاب هواي يا ذينا. اسمع الوصية الخميس الما تجون، انا ظل اشتاق. اجل البيت طوفا يم حياطينا. يا ابويا الروح يمكم من متت لليوم، تجي للدار وتعاين روازينا. ابكي لا بكيت وتضحكون ارتاح، نفس ذيك المحنة العايشة بينا. بشوفتكم أأمن وانتعش وارتاح. بشوفتكم أأمن وانتعش وارتاح، بس القبر ضيق شتى في ايدينا. يقول بويا توسل بالتراب وبالقبر مرات، اقول له خل اشوف اللي ينشد علينا. معازيب احنا ما ترهام ونسد الباب. نفك الباب للخطار اللي يجينا. المهم شحكي لكم عن القبر مو زين، شد عيوننا وشتف رجلينا. لبنا ترى صف يا دهرنا وبيك، لبنا يا لبنا والله لبنا، ورمانك شور لا كان كلا كلا لبنا. الأبو دوم يريد الخير الأبو دوم يريد الخير لابنه، وانا خير القبر باقى من ايديه. أعرج إلى مولاتي زينب سلام الله عليها، تقول منا العطش مايات وقطعنا الياس منا، ورفضنا الماي كيفا بيه كيفا بيه منا. تقول اخوي الجاسة بس ما شرا يا اخوي الجاسة بس ما شرب منه. يقول ابو فاضل عرضت كلمة وفا وطاح من ايديه. يردون ويلي ويلي جفت وذلت اعداكم يريدون، وحيل خلاف كافنا يردون. القطعة وروسهم ليمت ليمت يردون، تقول نخيته كامل وما رد ما راد علي، نخيته كامل وما راد ما راد علي.